وهاي يوميا اصعد اسقي، دا ينشف، لازم اخلي هذا الاخضر يوميا. اقول اليوم وما دا يسوي، ما دا يصير لنا مجال. احلى شي هذا الداوودي بالاقلام، كاثرته سبحان الله. وعاد قالوا هذا بالخريف، بالصيف يبس. انا هسه رجع قام يورد، كل ما شو الدنيا حارة دا يورد اكثر. هاي بتونيا الصحراء لازم اشيلها، اخليها برا بالحديقة الشارع، لأن هواية دا تتكاثر، مو مال سندانة، فلازم اخليها بمكان. هاي الطماطة المحززة، هاي الطماطة البنفسجية، ألوان أشكال سبحان الله. عندي هاي الجهنمية صعدت، أريدها تصعد وأذبها على السياج. هاي واحدة عندي هنا هيك لونها، وعندي هاي الوردية، وعندي هاي الحنية. كان هاي عندي هنا واحدة هم وردية، ما أدري قصيتها كلها، ما أدري من دا أشلع وقصيتها. أما الناس فحكاية. بس الصبح عبارة عن ورود، العصر بعد يروح هو ينتهي، هو مرة يفتح، وثاني يوم تجي غير ورود. هاي البتونيا لسه تزهر الحمد لله، هي بعد حتتلف، يعني حتروح بعد حتخلص. هذا قرنفل الصيني هم الحمد لله. وهاي مجموعة ورود. أحلى شي عندي هالسنة القرنفل العراقي القديم مال جيل الطيبين مالتنا. هسه دا يجي هذا هاي يتذكروها المتابعين القديمين لما اشتريتها وماتت، صار بيها موت نصفي، فقصيتها، قصيت الساق الميت، وبقيت هذا كان ساق شوية يعني بيروح، الحمد لله صار. هاي برتقالة قزمية صينية. وهاي السطلة اللي يسألني على السماد، أنا هاي السطلة خالة بيها مخلفات الطيور، مخلفات المطبخ، ترسه يوميا من أخلص السقي هاي أترسه وأنزل، ثاني يوم أجي ألقيه متروس، فأرجع، أسمد النباتات. يعني النبات يوصل مثلا من أبدي منه أسمد يعني يوميا في 5 سنادين، فلما أكمل الباقي شلون كل أسبوع توصل السندانة سراها. هذا هو سمادي. خلي ناخذ لنا كيلو شوية، معطول لقينا طماطتين وخيارين، سوينا زلاطة. أطيب شي من تحوشون شي مسويه انتو بإيدكم وتاكلون، له طعم خاص سبحان الله، تحسون بالفخر. والحمد لله. هاي أخذنا كيل، وهاي هم خيارة وطماطة، هروح نسويها معهم زلاطة ويا الفطور. الحمد لله والشكر، إن شاء الله الخير قادم والحمد لله. وهاي سلتنا اليوم خيارة طماطات والكيل همين، هو أهم شي الكيل. أخذنا ناس حتى أروح أزرعه، وأصابع زينب همين هم أروح أزرعهم، وسقيت الزرع وتنفست، أخذت هواء نقي الحمد لله والشكر. أفرح من أشوف نباتاتي دي كبرن ودي يحملن، أحس عبك أطفالي. هاي الحمد لله والشكر. ولهنا وأقول لكم أشوفكم على خير، أوقات ممتعة، مع السلامة، وتصبحون على خير، مع السلامة. وهذه سلطتنا كرفوس من فوق والكيل والطماطات اللي محتفلين بيها، الحمد لله والشكر. هسه أترككم نفطر، صيام مقبول وإفطار شهي.